بسم الله الرحمن الرحيم. اتكلمنا في الفيديو اللي فات عن الفاريبلز والفانكشنز وعرفنا الريليشن شيب ما بين الفاريبلز امتى تكون فانكشن، لما مثلا بيكون عندي y بتساوي فانكشن في x، بحيث ان لاي فاليو فور x في فاليو واحده بس فور y، وقلنا في الحاله دي سمينا ده الاندبندنت فاريبل وسمينا ده independent variable، والفانكشن دي تاخد اي طبيعة ما بين التو فاريبلز دول. يعني مثلا ممكن y بتساوي x سكويرد بلس 4x او ايا كان، يعني الريليشن شيب اللي ما بينهم. وكده خلصنا الفاريبلز والفانكشنز. هندخل بقى على الريت اوف تشينج. هنعرف الريت اوف تشينج من خلال تو اكزامبلز. لو مثلا عندي رود زي كده وعايز اسخن، فاعتبرت اللحظة اللي انا هبتدي عندها التسخين اعتبرت عندها التايم ايكوال 0، وحسبت اللينث بتاع الرود ده طلع مثلا معايا ب 25 سنتيمتر. وجيت بعد كده ابتديت اسخن وبقيت بحسب التايم كل ثانية، اللينث بتاع الرود ده كل ثانية، فلقيت بعد ثانية مثلا اللينث بتاعه بقى 27 سنتيمتر. بعد ثانية كمان لقيت اللينث بتاعه بقى 29 سنتيمتر. بعد ثانية كمان لقيت اللينث بتاعه بقى 31 سنتيمتر. فانا لاحظت من هنا ايه؟ لاحظت ان اللينث بتاع الرود ده بيتغير 2 سنتيمتر كل ثانية، يعني كل ثانية بلاقيه ان هو بيزيد 2 سنتيمتر. فعشان كده بنقول ان اللينث ده changes by a rate 2 سنتيمتر per second، يعني الريت اوف تشينج بتاعه 2 سنتيمتر per second، بيزيد 2 سنتي كل ثانية. طيب لو عندي مثلا عربية، زمان كنا بنرسم العربيات كده، مثلا كانت ماشية على الطريق كده، وحسبت من عند البداية هنا، اعتبرت ان دي نقطة البداية بتاعتي، البوزيشن بتاعي x equal 0، وابتديت احسب التايم طول ما هي ماشية على الطريق ده. فلقيت ان بعد ساعة، يعني at t equal 0 مثلا، ده كده البداية بتاعتي كان الاكس ب 0. t equals 1 لقيتها عند بوزيشن 120 كيلومتر، يعني مشيت 120 كيلومتر. t equals 2 بعد ساعة كمان لقيت الاكس بتاعتي بقت 180 كيلومتر، يعني مشيت 60 كيلو زيادة. t equals 2 3 لقيت البوزيشن بتاعي بقى 240 كيلومتر، يعني مشيت 60 كيلومتر كمان. طيب احنا ممكن بس نعتبر نقطة البداية هنا كانت عند الكيلو 60، عشان بس ايه الارقام تبقى مظبوطة. تمام. فلقيت ان كل ساعة بتمشي 60 كيلو، يبقى انا اقدر اقول من هنا ايه؟ ان البوزيشن بتاع العربية بيتغير 60 كيلو متر كل ساعة، يعني العربية دي بتتحرك بسرعة 60 كيلو متر في الساعة، يعني البوزيشن الريت اوف تشينج بتاعة البوزيشن ده 60 كيلو متر بير اور. ده كده اسمه الريت اوف تشينج. يعني الريت اوف تشينج ده انت بتميجر التشينج بتاع فاريبل، سواء مثلا كان position او length او اي variable with respect to another variable. يبقى الفاريبل الاولاني ده اكتشف من هنا ان هو independent variable، والفاريبل التاني ده هو ال independent variable. يبقى دلوقتي مثلا احنا في الاكزامبل الاولاني كنا بنميجر اللينث بتاع الرود ده with respect to the time، في الاكزامبل التاني بنميجر ال change in position with respect to the time. يبقى نقدر mathematically نقول الكلام ده ايه؟ نقوله ازاي؟ نقول ان الريت of change بتاع اي variable ممكن نعتبره ال change of independent variable over ال change of dependent variable. يعني لو عندي الفانكشن كانت كده y equals f of x، فالريت of change دي تعتبر دلتا y over دلتا x. دلتا y اللي هي y2 minus y1، والدلتا اكس اللي هي x2 minus x1. فهتاخد مثلا اي 2 points من دول، 29 minus 25 4 over 2 minus 0
ب 2 4/2 اللي هي 2 سنتيمتر بير سكند. طيب هنا مثلا ناخد ال 2 بوينتس دول 180 minus 120 ب 60 over 2 minus 1 اللي هي 1. فالريت اوف تشينج اللي هو التشينج في الاندبندنت فاريبل على التشينج في الديبندنت فاريبل دلتا الديبندنت على دلتا الايه الاندبندنت يديني الريت اوف تشينج.